يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب، ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب، وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب. ها نحن قد وقفنا ببابك، وعنت وجوهنا لجلالك، وخضعت رقابنا لسلطانك. يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا من لا يأخذ بالجريرة ولا يهتك الستر، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا باسط اليدين بالرحمة. نسألك يا سيدنا ويا مولانا، نسألك يا الله أن تعتق رقابنا من النار، أن تعتق رقابنا ورقاب والدينا وذرياتنا وأزواجنا